ديربي العاصمة بصافرة مثيرة للجدل. نقعد باهت في عبيد كيفاش تخمم في ال fédération. الدنيا ماكلة بعضها في les réseaux sociaux، عارك في الشوارع، فتنة، وال fédération كيفاش تريض الامور، تمشي تجيب arbitre عنده سوابق اتعس من ال arbitrage التونسي. الحكم النمساوي بيترو تشوتشيركا وليس بيترو كيوشيركا كما ينطق فيه البعض. السيد هذا في l'Autriche عاملين له best-of نتاع الاغلاط نتاعو. نوريكم زوز اغلاط من ال best-of. هذه الغلطة الاولى بينالتي اعطاها، وهذه ورقة حمراء واضحه، لا عطاه لا ورقة حمراء لا ورقة صفر. يا اخي المهم نجيبوا حكم اجنبي وكهو، مش مهم شنو التاريخ نتاعو. في l'Autriche برشا يسبوا فيه، السيد يشد ماتشوات يغلط فيهم ومن بعد يخرج في الاعلام يقول لهم خذيت décision غلط. وزيد على هذا الكل بدون تاريخ، شد ماتش بركة في ال Champions League، شدد ماتش في تركيا بين بيشيكتاش وكونيا سبور، والاعلام التركي يسب فيه على الماتش هذاك. والله نقعد باهت في عبيد كيفاش تخمم. المهم نتمنى حاجة بركة سواء للنادي الافريقي والا للترجي الرياضي التونسي. ان شاء الله ديربي يخلينا نحكيو على الكورة كهو، مش على الكوارث التحكيميه. قولونا حسب رايكم بعد اللي سمعتوه هذا الكل، هل الحكم باش يكون اضافه للديربي والا مهزله؟